السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناة هيلو كروشيه شانيل. في هذا الفيديو إن شاء الله سأشرح طريقة عمل هذا البونشو، وهو بغرزة مجسمة أو 3D كما تلاحظون، وهي من الغرز الجميلة والسهلة في التطبيق كذلك، يعني حتى المبتدئات يستطيعن اشتغالها بكل سهولة. بالنسبة لهذا البونشو اشتغلته لطفلة عمر 2 حتى 3 سنوات. كذلك تستطيعين اشتغاله لأي مقاس تريدينه، يعني فقط تأخذين دوران الرأس أو محيط الرأس وتبدأين في الاشتغال، يعني بنفس الخطوات التي سأبين في الفيديو. بالنسبة للخيط المستعمل في هذا الشغل فهو هذا النوع، اسمه بونبون، يعني فتلته متوسطة السمك، واشتغلته بإبرة رقم 3 ملم. سأبدأ في اشتغال عقدة البداية، ثم بعد ذلك سأشتغل عدد من السلاسل يكون قياسها هو محيط الرأس أو دوران الرأس، وعددها من مضاعفات الرقم 4. يعني أشتغل هكذا: 1 2 3 4، 1 2 3 4، 1 2 3 4. هكذا أستمر حتى أشتغل طول السلاسل الذي يساوي دوران الرأس. اشتغلت عدد من السلاسل طولها يساوي دوران الرأس، ودوران الرأس لدى طفلة عمرها 2 هو 49 سنتيمتر بالضبط. إذا كنت تشتغلين بنفس نوعية الخيط اشتغلت 88 غرزة سلسلة. سأتأكد أن هذه الغرز يعني سأفردها على هذا الشكل لأتأكد أنها غير ملفوفة، يعني أحتفظ بالفي بالجهة فيها الفي من الأعلى، الجهة المحدبة من الأسفل، وأستمر هكذا حتى أفرد كل السلاسل، وسأحافظ عليها بهذا الشكل، يعني الفي من الأعلى، وأدخل الإبرة في أول غرزة سلسلة وأشتغل منزلقة، ثم أشتغل 3 سلاسل: 1 2 3. سأعتبرهم بمثابة عمود وأنتقل إلى السلسلة الموالية وأشتغل عمود، ثم السلسلة التي بعدها عمود، السلسلة الموالية كذلك عمود، يعني سأشتغل في كل غرزة سلسلة سأشتغل عمود حتى أكمل كل السلاسل. وصلت إلى نهاية الدور، اشتغلت كل السلاسل بغرزة العمود. لابد أن أتأكد أن عدد السلاسل الذي بدأت به يعني بقي نفسه، فمثلا أنا بدأت ب 88 غرزة سلسلة، لابد أن أجد 88 غرزة عمود. سأقوم بتنهيد الأعمدة على هذا الشكل، يعني في على 2 هكذا، وسأضع العلامة في منتصف هذه الأعمدة على هذا الشكل، ثم أقوم بغلق هذه الأعمدة بمنزلقة. سأشتغل المنزلقة في 3 غرزة سلسلة هكذا، ثم أشتغل 3 سلاسل سأعتبرهم بمثابة عمود، وفي نفس المكان سأشتغل عمودين بلفة: العمود الأول، العمود الثاني، ثم غرزتي سلسلة، وفي نفس المكان سأشتغل 3 أعمدة بلفة: العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، غرزة صدفة، ثم أشتغل غرزتي سلسلة وأترك 3 أعمدة: 1 2 3. وفي العمود الرابع سأشتغل غرزة في، يعني عمود، غرزتي سلسلة وعمود في نفس المكان، ثم أترك 1 2 3. وفي العمود الرابع أشتغل غرزة في. نفس الشيء أكرره حتى أصل إلى العلامة: 1 2 3،
وفي العمود الرابع أشتغل غرزة في. يعني هكذا أستمر على نفس الشكل حتى أصل إلى العلامة. اشتغلت كل الأعمدة بغرزة الفي حتى وصلت إلى العلامة. سأشتغل غرزتي سلسلة وسأزيل العلامة، وفي مكان العلامة سأشتغل 3 أعمدة بلفة، غرزتي سلسلة 3 أعمدة بلفة، يعني غرزة صدفة. العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، ثم غرزتي سلسلة. في نفس المكان سأضيف 3 أعمدة بلفة، العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث. يعني في هذا المكان بالضبط سيكون التزايد، يعني في هذا المكان الذي اشتغلت فيه الصدفة، وفي هذا المكان سيكون التزايد بالضبط في هذه غرزتي السلسلة. سأشتغل الآن غرزتي سلسلة، سأترك 3 أعمدة، وفي العمود الرابع سأشتغل غرزة في. سأترك 3 أعمدة في العمود الرابع، أشتغل غرزة في، يعني عمود غرزتي السلسلة، عمود في نفس المكان. سأستمر على نفس الشكل حتى أصل إلى هذه النقطة. وصلت إلى نهاية الدور، اشتغلت كل الغرز بكل الأعمدة بغرزة الفي. سأشتغل غرزتي سلسلة وأغلق بمنزلقة في غرزة العمود هذه، يعني سأترك 3 سلاسل، أشتغل منزلقة في غرزة العمود، ثم سأشتغل منزلقة في العمود الثاني أو الثالث، ثم في الفراغ سلسلتين سأشتغل منزلقة، ثم أشتغل 3 سلاسل سأعتبرهم بمثابة عمود، ثم في الفراغ سأشتغل عمودين بلفة. العمود الأول، العمود الثاني، ثم غرزتي سلسلة في نفس المكان فراغ سلسلتين، أشتغل 3 أعمدة بلفة. العمود الأول، العمود الثاني، والعمود الثالث. يعني لدي غرزة صدفة من فوق غرزة صدفة. سأشتغل غرزتي سلسلة وسألف الخيط حول الإبرة وأذهب إلى هذا العمود، يعني العمود الأول في غرزة الفي، وأدخل الإبرة تحت العمود بهذا الشكل وأشتغل عمود أمامي، ثم فراغ السلسلتين سأشتغل 3 أعمدة بلفة. العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، ثم سلسلة، وفي نفس المكان سأضيف 3 أعمدة أخرى. العمود الأول، العمود الثاني، العمود الثالث، ثم ألف الخيط حول الإبرة وأذهب إلى العمود الثاني في غرزة الفي وأشتغل عمود أمامي هكذا، ثم ألف الخيط حول الإبرة وأنتقل إلى غرزة الفي الثانية. في العمود الأول سأشتغل عمود أمامي، وفراغ السلسلتين سأشتغل 3 أعمدة بلفة، غرزتي سلسلة، غرزة سلسلة عفوا، 3 أعمدة بلفة. نفس الشيء الذي فعلته قبل قليل، ثم غرزة عمود أمامية هكذا في العمود الثاني لغرزة الفي. سأستمر على نفس الشكل حتى أصل إلى هذه النقطة، يعني أشتغل هذا الفي الأخير ثم أعود.
وصلت إلى مكان التزايد الثاني، اشتغلت هكذا، يعني هذا مكان التزايد الأول وهذا مكان التزايد الثاني. سأشتغل سلسلتين وأذهب إلى فراغ السلسلتين فوق غرزة الصدفة وأشتغل صدفة أخرى، 3 أعمدة بلفة، غرزة السلسلة، 3 أعمدة بلفة. ثم أشتغل غرزتي سلسلة وأذهب إلى العمود الأول في غرزة الفي وأشتغله عمود أمامي، ثم أذهب إلى فراغ السلسلتين وأشتغل 3 أعمدة بلفة، غرزة سلسلة، 3 أعمدة بلفة. أضيف عمود هكذا، ثم أذهب إلى عمود هذا في غرزة الفي يعني العمود الثاني وأشتغل عمود أمامي، يعني أستمر على نفس الشكل حتى أصل إلى نهاية السطر. وصلت إلى نهاية الدور. لابد أن أشير إلى نقطة مهمة، هو لابد أن يكون لديك نفس عدد هذه الصدفات، يعني نفس العدد الذي هنا لابد أن يكون في الجهة المقابلة. مثلا أنا لدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ثم مكان التزايد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. يعني لابد أن تتأكدي قبل أن تكملي شغلك، لأنه يعني حتى لا يأتي هكذا، يعني إذا كان العدد ليس نفسه أو غير متساوي سيأتي هذا الجانب أكبر من هذا الجانب أو العكس. يعني لابد أن تتأكدي أن العدد الذي اشتغلته في الأول من مضاعفات رقم 4. سأشتغل غرزتي سلسلة، يعني لابد أشتغل هذه الغرز وأركز أن لا أنساها أنها ستكون مكان التزايد. سأقفل بمنزلقة في ثاني غرزة عمود، يعني سأترك 3 سلاسل وأشتغل منزلقة، ثم أنتقل إلى العمود الموالي أشتغل منزلقة، ثم إلى فراغ سلسلتين وأشتغل منزلقة، ثم أشتغل 3 سلاسل، وفي نفس المكان يعني فراغ سلسلتين سأشتغل عمودين بلفة، ثم غرزتي سلسلة و3 أعمدة بلفة، يعني سأشتغل غرزة صدفة، ثم سأشتغل غرزتي سلسلة وأذهب إلى هذا الفراغ فراغ سلسلتين. قلت هنا سيكون التزايد في هذه الأماكن. سأشتغل غرزة في هكذا، ثم أنتقل إلى فراغ سلسلة وأشتغل الفي الثاني، نفس الشيء أنتقل إلى فراغ سلسلة لغرزة الصدفة الموالية وأشتغل غرزة في، يعني هكذا. وصلت إلى مكان التزايد الثاني، هنا كما تلاحظون نفس الشيء الذي فعلته هنا سأقوم بعمله في هذا المكان، يعني سأتزايد في هذه الأماكن. سأشتغل غرزة في فراغ سلسلتين، يعني عمود سلسلتين وعمود، ثم أشتغل غرزتي سلسلة وأذهب إلى فراغ سلسلتين لغرزة الصدفة وأشتغل غرزة صدفة،
ثم غرزتي سلسلة، وأذهب إلى فراغ السلسلتين وأشتغل غرزة في. ثم أنتقل إلى غرزة السلسلة، فراغ السلسلة، وأكمل الشغل بنفس الخطوات، يعني أشتغل غرزة في، وهكذا يعني حتى أصل إلى نهاية الشغل. وصلت إلى نهاية الدور، سأشتغل في فراغ سلسلتين، يعني مكان التزايد سأشتغل غرزة في، يعني عمود، غرزتي سلسلة، عمود، ثم سأشتغل غرزتي سلسلة وأنتقل إلى العمود الوسط وأشتغل منزلقة، هكذا منزلقة، ثم أنتقل إلى العمود الموالي وأشتغل منزلقة حتى أصل إلى فراغ السلسلتين، ثم أشتغل 3 سلاسل وسأشتغل صدفة، يعني 3 أعمدة بلفة، ثم غرزة السلسلة 3 أعمدة بلفة، ثم أشتغل غرزتي سلسلة، ألف الخيط حول الإبرة وأذهب إلى هذا العمود، لاحظوا العمود هذا، وأشتغل عمود أمامي، ثم في فراغ سلسلتين سأشتغل 3 أعمدة بلفة، غرزة سلسلة 3 أعمدة بلفة، ثم عمود أمامي، لاحظوا هكذا عمود أمامي في، ثم أنتقل إلى الف الثاني وأشتغل كذلك نفس الشيء الذي اشتغلته قبل قليل، 3 أعمدة بلفة، سلسلة 3 أعمدة بلفة، وغرزة عمود أمامية بهذا الشكل. سأستمر على نفس الشكل حتى أصل إلى نهاية الدور، وكذلك يعني انطلاقا من هذا الدور تستمرين يعني حتى تشتغلين كل البونشون، يعني فهو يعني تكرار هاد الدورين فقط، لا ننسى دائما التزايد الذي يعني نقوم به في هذا الجانب. سأنتقل الآن إلى شرح طريقة عمل الكول. تأخذين الخيط هكذا وتختارين عمود يكون في هذه الناحية، يعني من الأفضل أن تبدأي من الجانب، من جانب القطعة، من هكذا من الجانب، ثم تدخلين الإبرة هكذا تحت العمود بهذا الشكل، وتأخذين الخيط وتشتغلين 3 غرز سلسلة، يعني هاد 3 غرز سلسلة كما تلاحظون يعني كما لو أننا اشتغلناها عمود أمامي. الآن سألف الخيط حول الإبرة وأذهب إلى العمود الموالي وأشتغله بريد خلفي أو عمود خلفي، ثم العمود الذي بعده سأشتغله عمود أمامي، ثم العمود الذي بعده سأشتغله عمود خلفي، وهكذا بالتناوب. العمود الموالي أشتغله أمامي، العمود الذي بعده أشتغله خلفي، وهكذا أستمر حتى يعني أصل إلى نهاية نفس الشيء الذي قمت به هنا سأقوم به في كل هذه الأعمدة التي لدي، بريد أمامي، بريد خلفي، بريد أمامي، وبريد خلفي.